أهلًا، غادي نكمّلو في الكورسو ديالنا ديال الexpressioni e interazione scritta التعبير الكتابي ديال الجنسية ADOS. tema 5 compras المشتريات، غنتعلمو اليوم المشتريات. فغادي نمشيو للامتحان، هذا هو الامتحان ديالنا، وغادي نوريه لكم كيف العادة من الفوق، ومن بعد غادي نهبطو، ومن بعد غنشوفوه parte con parte y más cerca. Tema 5 compras tarea 2 tareas duración 45 minutos 45 دقيقة وهذه la tarea número 1. Su amiga Laura le escribe para invitarte a acompañarle a comprar un regalo a su madre. صديقة ديالك لورا كتكتب لك باش تشرط عليك انك تمشي معاها تشري واحد الهدية للأم ديالها. هذا هو الكوريو اللي كتصيفط لك الصديقة ديالتك لورا وكتكتب لك Hola María, te escribo porque quiero invitarte a que me acompañes mañana a comprar un regalo a mi madre para su cumpleaños. ¿Te apetece? Por cierto, la semana pasada te vi en el centro comercial. ¿Qué compraste? Espero tu respuesta, Laura. كنكتب لك باش نعرض عليك انك ترافقي معايا ولا ترافقيني غدا نمشي نشري واحد الهديه للام ديالي لعيد الميلاد ديالها. اش بان لك؟ هنايا بور سيرتو بحال قالت تفكرت الاسبوع الماضي شفتك في السنترو كوميرسيال. اشنو شريتي؟ مركز تجاري هو السنترو كوميرسيال. كنتسنى الجواب ديالك لورا. حنايا خاصنا الا تحطات لينا بحال هادي في الامتحان خاصنا نجاوبو على هاد النقط. saludar, confirmar que le va a acompañar، خاصك تأكد انك غترافقها. decir dónde va a ir، dónde van a ir y qué van a comprar، غتقول شنو غتشري وشنو غادي فين غتمشي وشنو غتشريو. decir que compró la semana pasada، قول شنو شريتي الاسبوع اللي فايت. dar una opinión sobre la tienda، قول الرأي ديالك على المحلات. despedirse، ودع. ahora vamos a la solución que la tengo aquí. غنمشيو للحل حيت عندي هنايا. aquí este es. hola, te confirmo que voy a ir mañana contigo. كنأكد لك بلا غدا نقدر نمشي معاك. si quieres vámonos al centro de la ciudad donde hay muchas tiendas. الا بغيتي يلا نمشيو للمركز ديال المدينه ولا للسونتر ديال المدينه اللي فيه بزاف ديال المحلات. te recomiendo comprarle algo muy especial como por ejemplo un collar o con su nombre o algunos pendientes. كنقترح عليك انك تشري ليها شي حاجه خاصه بحال مثلا واحد السلسله ديال العنق مع السميه ديالها ولا شي حلقات. La semana pasada compré un bolso, un reloj y un chaquetón. الأسبوع الماضي شريت واحد الساعة، واحد الصاك، واحد الساعة، وواحد chaquetón اللي هو مونطو. Mi opinión sobre las tiendas es positiva. الرأي ديالي على المحلات إيجابي. حينتاش tienen muchas variedades de productos y buen trato por parte del personal. حينتاش عندهم بزاف ديال تنوع في المنتجات وايضا تعامل زوين من طرف العمال. دوك العمال اللي كيخدموا كيعاملوا مزيان الكليانتيس. nos vemos mañana ماريا، نتشوف غدا ماريا. هذا هو ديال المشتريات. كتقول شنو شريتي، خاصك تعرف بعض العبارات شنو شريتي الى اخره. وهنايا غنمشيو لا طاريا نوميرو 2. La tarea número 2 es esta. Vamos a poner esto bien. Así. Esta es. Dice, elija solo una de las dos opciones. En cada opción tiene que tratar de todos los puntos. اختار فقط واحدة من هاد las opciones. دابا غنديرو طارية 2. Opción A. الاختيار A. Escriba un texto sobre la última compra que ha hecho. Hable de. هدر على اكتب واحد النص على آخر تقضية درتي وهدر على. ¿Qué productos compró? المنتجات اللي شريتي. ¿Por qué compró ese producto y qué otro producto había؟ علاش شريتي داك المنتج، واش من منتج آخر كان. ¿Dónde lo compró؟ منين شريتيه. ¿Se recomienda el producto y por qué؟ واش كتقترح داك المنتوج على شي حد آخر وعلاش. ¿Dónde compra normalmente؟ ¿Por qué؟ منين كتشري عادة وعلاش. Y vamos a la solución que la tengo como siempre en el PowerPoint. هذا هو الباوربوينت، هذه la solución vamos. El mes pasado compré un cuadro, un sofá rosa
y unas cortinas negras. الشهر الماضي شريت واحد الكوادرو اللي هو داك الكادر اللي كيتعلق في الحيط، صوفا الروسا هو واحد الفوطوي فانيدي او غوز، و كورتيناس كيعنيو الخامية نيغرا. بوركي كاريا رينوفار لا ديكوراسيون دي مي صالون. باش تقول علاش شرات هادوك، قالت حيت بغات تبدل الفراش ديال الصالون. En la tienda había muchos productos como por ejemplo mesas, sillas, dormitorios, etcétera. كانوا بزاف ديال المنتجات بحال مثلا الكراسة، طبالي، بيت النعاسات إلى آخره. Las cortinas y el cuadro los compré de Conforama y el sofá de IKEA. الخامية أو الكادر اللي كيتعلق في الحيط شريتهم من كونفوراما. كونفوراما هو المحل ديال تيبيع الموبل، راه كاين في بزاف ديال المدن، تيكون كبير. والصوفا والفوطوي شريته من ايكيا حتى هي بحال كونفوراما، محل ديال الموبل. los recomiendo al 100%، كنقترحهم 100%. حيتاش بوركي son muy bonitos y de buena calidad، حيتاش زويونين وعندهم الجودة زوينة. Normalmente compro de centros comerciales y tiendas grandes porque me gusta la variedad que tienen. عادة كنشري من محلات تجاريين كبار، محلات تجاريين ومحلات كبار، حيتاش كيعجبني التنوع اللي فيهم. مثلا عوض تمشي لواحد المحل صغير تيكونوا فيه 4 ديال الفوطويات، كتمشي محل كبير تيكونوا فيه بزاف ديال الفوطويات ويمكن لك تختار. هذاك هو التنوع، لا فاريداد. دابا غادي نمشيو لا última tarea. y es esta. número 2 esta. الاختيار رقم 2، وهذا هو كيقول لك lo que compraba Ángela cuando era joven y lo que compra ahora. aquí tiene alguna foto. انخيلا كانت فاش كانت شابه كانت كتقدم من هنا سوبر مارشي، سوبر ميركادو، ودابا فاش كبرات كتقدم من هنا من السوق. فاش كانت خوبين صغيره كانت كتشري هاد الشيء، معلبات، بطاطا، المشروبات الغازيه، ودابا فاش كبرات ولات كتشري هاد الشيء، داكشي صحي. وهنايا السؤال كيقول لنا اننا خاصنا نكتبوا واحد النص ونهضروا على منين كانت كتشري انخيله من قبل، منين كتشري دابا، اش كانت كتشري في قبل، واش من منتوجات كتشري دابا. y vamos a la solución que la tengo como siempre aquí y vamos a hacerla. Cuando Ángela era joven, hacía la compra en el supermercado porque lo tenía cerca de su vivienda. فاش أنخيلا كانت شابة كانت كتقدم من السوبر مارشي اللي كان حيت كان حداها فين كانت ساكنة. دابا كتقدم من السوق الأسبوعي. porque es más barato y encuentra muchos alimentos ecológicos، حيتاش رخيص وكتلقى بزاف ديال المنتوجات الإيكولوجية، تنقولوا بيو، تيكونوا طبيعيين. Además, antes compraba productos poco saludables como por ejemplo patatas chips, conservas y bebidas con gas. قبل كانت كتشري دوك المنتوجات اللي ماشي صحيين بزاف، بحال مثلا شيبس، معلبات، والمشروبات اللي فيهم الغاز. ان كامبيو اورا بالتغيير، ان كامبيو ما بغاش ترجم ليا، ان كامبيو في الوقت اللي دابا adquiere muchos productos sanos como el pescado, la carne, legumbres y frutas. adquiere هو سينونيمو ديال تشري. comprar adquiere، حيت ما بغيتش نعاود comprar واستعملت adquiere. كتشري منتوجات صحيين بحال السمك، لا كارني، اللحم، ليغومبريز هما العدس، اللوبيا الى اخره. كنقول لهم يمكن القطنيات او القطنيات يفروتاس والفواكه. En resumen، باختصار، los alimentos que compra Ángela ahora son buenos para la salud en comparación con los de antes. باختصار، المنتوجات اللي كتشري أنخيلة دابا زوينين للصحة مقارنة مع اللي كانت كتشري من قبل، مع ديال قبل. وهنايا غادي نكون ساليت
حد موفق سعيد. بقى لينا واحد الدرس واللي هو مهم جدا ديال لاس بيسيتاس اللي غادي نهضر لكم على لوس مونومينتوس تيطيح بزاف في الامتحان، فما تفلتوش اخر درس خصوصا.